عندي عطلة نديك الخارج. باش نشم شوية هوا ولا نشوف مسرحية لازم نروح للخارج. شوف نقول لك، اسمح لي بصح انا نروح، انت اذا تحب تجي معايا اتفضل، واذا ما حبيتش حد ما قال حد. خلاص كملتي، ما عندك ما تزيدي تقولي. حكي خليني واش صرا؟ يا يما يا درا واش قالت له ديك المصيبة، يا درا يا درا يا ربي. تحبي تعرفي واش قلت له؟ اني رايحة ونخلي لك وليدك نساسو لراسو. صباح الخير رشيد. صباح الخير. قول لي هذوك الايامات اللي خدمناهم خلصونا فيهم؟ ما على باليش، شوف مع حكيم. صباح الخير حكيم. صباح الخير. الجمعة هذه خلصونا ان شاء الله. واش كاش خبر في الجريدة؟ ديما كيف كيف. احقق قبل ما ننسى، راني شفتك في قاعة الشاي مع المدام تاعك، يظهر لي راكم متفاهمين بزاف، والله العظيم راكم تفرحوا. رد بالك يا سيدي علي، المظاهر خداعة. وعلاش راني غلط؟ لا لا، حقيقة ما راكش غلط، احنا متفاهمين بس عندنا مشاكل. واشنو هما المشاكل اللي عندك؟ انت تخدم والزوجة تاعك تخدم وعايشين في سرايا وتقول لي عندكم مشاكل، اما لا لا هكذا اعطيني شوية من هذه المشاكل اللي عندك. حكيم نصبح وانا نستنى فيك. اسمحي لي سامية راني جاي. تفضل سيدي علي، هاك تقرا. واش راكم ديروا هنا انتم؟ واش راكم ديروا هنا؟ هضر هضر معاه. عندك ملايرتيه، عندك براكات تخلع في روحك. هيا هيا خلينا منها، هيا انا رايح نسكت خلينا منها. عليك. ما تزيدوش تولوا. ها خير هم. استنى اري 10000 5000. استنى استنى، ما عنديش. صفيه اجت حبيبتك. اطلقها اطلقها راني نقول لك. هانيك ها شبعيها. واحد الهم. ارواحي اطلعي. صباح الخير يا سيدة. سيدة بديتيني جبتي معاك واش قلت لك ولا حبيتي نحكي لك حكايتي؟ لا في سبيل الله. لا لا، انا جبت لك هاكي. 40000 برك، زيدي لي 20000 ولا ما تكليش عليا. نزيد لك 20000 بصح لازمك تحكي لي حكايتك بالتفصيل، ولا عجبتني القصة ديالك راني نزيد لك اكثر من هادشي. بالتفصيل يا قعدي، الا حبيتي نجيب لك كرسي تاع القذيفه. لا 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 لا، راح نقعد. وين خلينا الحكاية البارح؟ خليناها كي داوك للحبس وحكموا عليك 10 سنين. ايه الحبس. الخطرة الاولى داروني وحدي، على بالك الحارسات ما يرحموش. صفيه وراهي فاطمة الزهراء. صفيه راكي تسمعي واش راني نقول لك؟ ها هذا انت. فاطمة الزهراء راهي هنا. وعلاش راك تحوس عليها، امك ولا اختك؟ انت واش دخلك؟ ما تحوسيش تفهمي. هيا هيا طير رجليك يلا. شوفي انت كاش نرجيك حاجة ماشي مليحة. راني نقول لك كيف تحسب يلا. امشي روح. هاني كون حضرت معاك. امشي يلا هيا. يا اخي يا اخي، هادي فاطمة الزهراء راهم يحوسوا عليها. وعلاش انت ثاني راكي تحوسي على فاطمة الزهراء؟ شكون هادي؟ الا حبيتي تعرفيها دخلي يدك في شكارتك وطلعيهم ونقول لك شكون فاطمة الزهراء. جبت لك حاجة واحدة اخرى تعليها. انت على جالك. ها اوروبا. ها. ما تكمليناش الحكاية. إيه وين كنا؟ كنا في حكاية فاطمة زهره. شكون هذه؟ ايه فاطمة زهره كما تقولوا نتوما كانت زميلتي في الحبس 10 سنين. 10 سنين وانتوما في بيت وحده؟ كنا كتف لكتف، وتنجمي تقولي مش واحد يذبحنا. ايه راني جبت لك وحده اللي تونسكني قاتله وسط الزينة، ماشي كيما انتيا. ما فيكم لا رحمه لا شفقة، روحوا الله يعطيكم وصبع ان شاء الله. سكتوا ما تجيش نسمع الحس تاعكم. قولي لي بصح قتلتي نص الزينة؟ قتلت مرا وراجل. وشحال حكموا لك؟ 25 سنة. 25 سنة. ووقتاش يشرعوك؟ شرعوني عندها 15 سنة من يشرعوني. أما لا قعدوا لك 10 سنين كيما أنا. قولي لي حمودي شحال عندك دراري؟ يرحم والديك يا مخلوقة، عفيني عفيني وما تزيديش تهضري لي هاد الهضرة، خلاص اخطيني اخطيني. ومن بعد واش صرالكم؟ ايه حكاية حبيبتي من النوع الرفيع كما تقولوا نتوما. ديك المرأة مسكينة مظلومة من أولها لآخرها، ما عندها سعدها مسود. وين نقدر نصيب هذه فاطمة الزهرة؟ أرواحي غدوة إن شاء الله ونقدمها لك، بصح تجيبي معاك شي مصروف. نجي لك هنا؟ لا لا، أرواحي ليا الفوق والفوارة. ايه عندها سكنة تاع الصيف وسكنة تاع الشتاء. اسمعي بركة ما تمهبلي عليا، ها؟ بركة ولات سكنة. ما قلتك والو. ها يا روحي، وما تنساش تزيدي تجيبي معاك دراهم، ها؟ غدوة مالا؟ غدوة إن شاء الله، بصح تجيبيهم ما تنسايش. بالسلامة. صباح الخير سامية. صباح الخير حكيم. واش كملتي؟ قريب شوية، ما قعدتش بزاف. على حساب شوفة عندنا اجتماع مع المدير. انت تاني عندك الحساسات صح. روح تقعد دوك نجي. قولي لي المقال تاعك المرأة كملتيه؟ نقرا لك شوية منه. بصح غاولي قبل ما يجي المدير. نسمع مليح. كانت المرأة في العصور الغابرة تحتل مركز القيادة في مجتمعها، فلا حل ولا عقد إلا بموافقتها. أما في العصر الحديث، عصر الحضارة والتكنولوجيا، فقد أصبح الرجل يقدس هذه المرأة حتى أفرغها من محتواها وحولها إلى ديكور في الصالونات. هذا قسم من الرجال اللي جعلها ديكور في الصالونات، وكاين قسم واحد آخر اللي جعلها مصنع للولادة. هذا ما عندك تقولي على المرأة. هذا ما كان. على كل حال ماشي أنا اللي اخترت هذا الموضوع، أنا اخترت موضوع المتشردين والبؤساء. خلي بالك يجي المدير ممكن تغيريه. هذا هو أملي. سكتوا وجه المدير. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. تفضلوا ريحوا. سمحوا لي طولت عليكم بزاف. ها ندخلوا في المفيد. أولا نشكركم على المجهودات الجبارة اللي قمتوا بها، ونطلب منكم ما تفشلوش. على كل حال مجلتنا راهي خدات طريقها للشهرة، وهذا نفهموه كي نشوفوا الإقبال المتزايد تاع القراء تاع المجلة. مرة أخرى نشكركم بزاف، ونفضل ما نطولش في الحديث، نفضل نفتح باب النقاش. اللي عنده ملاحظة أو تدخل يتفضل. تفضلي. تفضلي يا انسه. لو سمحت سيد المدير، أنا كنت قدمت لكم طلب باش نقوم بتحقيق على البؤساء المتشردين. وانت باش مكلفة يا انسه؟ بالمرأة، لأني مرأة، رغم أنه ما يفهم المرأة إلا الرجل، عكس ما يقولوا ما يفهم المرأة غير المرأة. ما راكيش موافقة هذا المثل؟ أبدا. شوفي يا انسه سامية، مع الاسف ملف البؤساء والمتشردين رانا كلفنا به زميلتك فوزيه، وانتي ما عليك الا تكملي ملف المراة، متفاهمين؟ ايه من زهري. هاي جات فوزيه. واش بها فوزيه؟ غير الخير، الملف تاعك وين لحق؟ راني معاه. صح. سامية اتكلي على الله. فوزيه تفضل. انت حكيم، الملف تاعك وين لحق؟ اسمح لي، انا كذلك قدمت لك طلب وخليته فوق المكتب تاعك، انا عارف ولا شفته. يتكلم على الفنانين بصفة عامة. خير ان شاء الله. الو، نعم. لانسي، ايه وين راكي؟ واش راكي؟ راكي بخير؟ ايه لو كان يا بنتي تنعلي الشيطان وتولي راجلك. إيه هنا حتى حاجة ما تخصك. إيه احنا في عادتنا المرأة هي اللي تبع الراجل يا بنتي. إيه ما راهوش هنا، راه في المجلة. إيه ابقي على خير، روحي بسلامة. حكيم. نعم أني جاي. صح. ألو نعم. نانسي، واش راكي؟ يا نانسي من فضلك اسمعي لي، ما كاش اللي حوزك من الدار. شوفي إذا تسمحي نقول لك كلمة، بهالطريقة ما ظنيتش نحلوا المشكل. واش تقولي لو كان نديروا اليد في اليد؟ ماشي خير هكذا؟ بالك لربما نحلوا المشكل تاعنا. شكون يما؟ علاش كش ما قالت لك يما؟ كاش ما خسرت لك؟ اسمع يا نانسي، انتي ما تحبي، راكي مصممة ما ترجعيش. صح كيما تحبي، هيا مع السلامة. صح. صباح الخير راضية. صباح الخير. واش راكي؟ لاباس؟ لاباس الحمد لله. قولي لي، رئيس التحرير موجود؟ لا مازال ما لحقتش. وحكيم؟ حقا ما قلت لك سامية، كنت تشوفي كلمة مرته من اوروبا قالت ما نزيدش نرجع. دوكا وين راهم؟ وفي قاعة التحرير. صح. صباح الخير سامية. غير الخير حكيم. لا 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 باس، الخير. قولي لي سامية، خدمتك كملتيها؟ ولا غير مازال مع مرحلة التحضير. وانت واش راك داير فيها؟ تحبي نقول لك صح؟ والله ما درت والو. والو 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 والو. شوف حكيم، اذا كاين كش حاجة نقدر نديرها، ما على باليش انا كش حاجة نقدر نعاونك بها ولا غير قول لي. يا سامية المشكل اللي يخصني وماذا بيا ما نحصلكش معايا. كيفاش تحصلني ما تحصلنيش؟ حنا زملاء والحاجة اللي تخصك تخصني، وخطر عليك خطر عليا. علاش؟ معليش، خلي خطره اخرى ان شاء الله ونحكي لك. واش راكي ديري؟ اسمعي اسمعي، انا نهضر معاك، واش راكي ديري؟ امشي امشي امشي، ايه امشي. يجي يصور فينا هنايا. راك تقول مجلة ثقافية اسبوعية، باش راح تعمرها؟ ادخل. ايه بصح وين راهم التظاهرات الثقافية؟ ما كاش، ديرها شهرية وما نعرف. تفضلي. زيد خمم شوية ومن بعد اتصل معايا هكذا، هاني في المكتب باه. صح، ومن بعد ان شاء الله. OK صح. ايوا فوزيه، غير الخير؟ لا لا غير الخير. العمل نتاعك راهو ماشي؟ راهو ماشي الحمد لله. وقع لي واحد الحادث البارح مع واحد المتشرد، جيت نهضر معاه حب يضربني. ماذا بيا يعني كان نشوف لك شي واحد يعاوني. وانت شكون راكي شايفه؟ حكيم. حكيم؟ حكيم عنده خدمة؟ لا لا، نسحقو برك يوقف معايا مرة ولا زوج، هذا ما كان. دوك نشوف. حوسي لي على حكيم في قاعة التحرير وبعدها. صح. بصح هذوك المتشردين شحال واعرين، كي نسا كي رجال. وانت كنتي عارفه هاد الشيء؟ لا لا، كنت عارفه على الرجال، بصح النساء ما ظنيتهمش واعرين لهاد الدرجة. واحد المتشرده كل ما تحكي لي كلمة نحي لي 20,000، خلصت لي كاع دراهمي، شهري تاعها خلاص. بصح انت كنتي حابة تقومي بهذا التحقيق وتحملي مسؤوليتك. نتحمل مسؤوليات. ادخل. هاو جا حكيم. اهلا الحكيم. السلام عليكم. وعليكم السلام. غير الخير. شوف مع فوزيه، عاونها وقف معاها في التحقيق نتاعها. لا لا، يوقف معايا برك. نوقف برك؟ وفيوق هذا؟ عشية. في الليل؟ ماشي في الليل، الا تقدر على الوحدة. ان شاء الله. اتكلوا على الله. صحة، على خير. سلامة. هياي روحي. صباح الخير. صباح الخير. صباح الخير. وهاد الشرطة علاش جبتيه معاك؟ ماشي شرطة، هذا يخدم معايا. لا لا، ما تفهمناش هكذاك. ها؟ ما تخافيش، قلت يخدم معايا. ما تفهمناش هكذاك، راني نقول لك. معليش معليش، انا نستناكم هنا. استناني يا، ما تخلينيش وحدي. هيا امشي. ايه نحي يدك على السيارة، نحي، ما تمسيهاش. ايوا وخري وخري، قلت لك وخري بعدي، وخري. واش فيك؟ وخري. واش فيك؟ رايحين ناكلوها يا اخي، مهبوله يا اخي. ما تمسهاش. انا جبت لك الصحافة اللي قلت لك عليها. هذه صحافيه؟ هذه صحافيه. ايه. واش تحب؟ حبيت تهضر معاك. يا واحد الزقطيه. الا تحقيتيني راني في البراكه هذه، ما تنسايش. اللي فيه طبع ما ينطبع. وانت تحوسي تهضري معايا؟ ايه. تحكي لي قصة حياتك. نحكي لك قصة شبابي. ها؟ قصة شبابك خاصة. شوفي، تحزن عليا ما وما تذهبيش بالخف. تحزن عليا ما غنفتح لك راسك على زوج. هيا ذهبي، بدلي وجهك من قدامي. امشي، راسك تاعك يفتحولك على زوج. ادري زيدي ولي هنا يا واحد الكلبة. خذري فيا، امشي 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 امشي. هكاك. واش كاين؟ واش بيك؟ ما تحشمش. هيا امشي هيا. نحكي لها قصة حياتي. واش بيك معاك؟ ما درتي لها؟ قلت لها والو. كيفاش رجعت هكا؟ ايه درت لها على قصة شباب هنا تضرب فيها بالحجر. هذا ما كان. هذا ما كان. هيا هيا نروحوا نشوفها. ما نجيش معاك. يا التحقيق تاعك هذا. اما روحي استنيني لتحت. صباح الخير يا سيدي. لي يا وليدي سيده. سمحي لي نقعد. اقعد على راحتك يا وليدي، اقعد على راحتك. واش تحب عندي؟ كلمتني عليك زميلتي وماذا بيا نتعرف بيك. كلبه هذيك وكان زيد تحط رجلي هنا نفتح لها الراس نتاعها على زوج، وما نحبش نزيد نشوفها انا خلاص. كلبه بقى. ودوك انت يا واش راك حاب مني انا؟ علاش تحوس؟ ماذا بيا لو كان تحكي لي شوية من قصة شبابك. قصة شبابي؟ حتى انت حاب نحكي لك قصة شبابي؟ اليوم ما نقدرش يا وليدي، راني عيانه. رجع ليا غدوه، رجع ليا غدوه نحكي لك. معليش نخليك تريح. هيا يبقى على خير. سلام. وقد دعاني ثم جاء لرؤيتي، فقد كانت لديه رحلة عمل. مساء الخير عليكم وأهلا وسهلا بكم في حصة وكل شيء ممكن، الحصة اللي تدخل الرحمة في القلوب وترجع الأمل. حبيت نتكلم لكم على خالتي حورية. خالتي حورية تعرفوها كما نعرفها، صبحت من العائلة منذ بدات حصة وكل شيء ممكن. هي مرة ولا مرتين في السنة تجي وتدير نداء باش تحوس على بنتها فاطمة الزهراء. لكن شيء ربما اللي ما تعرفوش هو أنها منذ 30 سنة، منذ راحت عليها بنتها وهي تحوس عليها. كانت شابة صغيرة وصبحت كبيرة الآن، مشات البر كله، شرق غرب جنوب، مشات حتى الجانت وتمرست في أقصى جنوب البلاد، ولكن ما زال ما صابتهاش، وإن شاء الله تصيبها. هذا واش نتمناو لها. خالتي حورية راهي معانا اليوم. على سلامتك خالتي حورية. الله يسلمك يا ولدي. الله يسلمك. والشيخ ولا بس شوية؟ بخير يسلمك. هكذا. وفاطمة زهرة كاش خبر عليها؟ والو يا وليدي، رانا محروقين عليها. شوفيها، تكلمي معاها مباشرة. يا بنتي، يا بنتي الحنانة ولا راكي تشوفي فيا؟ يا بنتي، يا بنتي ولي لينا للدار، حبينا نشوفوك، توحشناك يا بنتي العزيزة. يا بنتي ولا راكي تشوفي فيا؟ باباك راهو في حالة وراه مريض، تعقل، ما ياكل ما يشرب، ومقابل الباب، ونزيد نقول للمؤمنين ولا كان شفتوها ولا سمعتوا بها خبروني يرحم والديكم. ما كاينش الحجة هنا. معليش انا نستناوها هنا. ريح بصح ما تدخلوش. ها وراهم ما كان حتى واحد. وين تحبهم يكونوا؟ ما هي مساكن على شرهم. بالعكس يا فوزية، بالعكس. بالعكس ولا جيت هذوما. ما تخافيش، ما تخافيش، قعدي هنا ما تخافيش. ما تزيديش تحطي رجلك هنايا ورجعتي. ها واش راكي ديري هنايا؟ ما تخافيش. كلبه باه. بالعقل بالعقل برك. امشي امشي من هنا، امشي. واش ليك؟ ما جاتش عندك يا اخي مهبوله يا اخي. قلت لها ما فيش تجي له. انا يا اخي عندي انا نقول لك اديها يا اخي مهبوله يا اخي. اديها وبدلي وجهك من قدامي يا اخي مهبوله يا اخي. علي وانت يا اخو قلت لك ما نزيدش نحب نشوفها، لا تجيبها معك. ها ما تتقلقيش لا يعيشك، تفضلي هادو ليك. غير الخير، ماذا بيا نتكلموا شوية انا وياك، لو كان تحكي لي قصة حياتك. قصة حياتي؟ كي نحكي لك حياتي يا وليدي واش راح دير بها؟ القصة هذه رايح تخليني نحل عيون الراقدين ونهز نفوس الجامدين. وتظن اللي كاين ناس مازال عندهم قلب وروح ونفس. ما نظنش يا وليدي، ما نظنش. خلاص الرحمة خلاص. ما تخافيش كاين، ولهذا لازم نحكوا لهم القصة تاعك بواحد الطريقة اللي تخليهم يفكروا فيك وفي مثالك. واش تكون انت يا وليدي؟ ها؟ انا صحفي واسمني حكيم. هاك زيد. وعايش مع يما. تحبي نديك معايا للدار نقدمها لك؟ زيد. شوفي ماذا بيا تحكي لي قصة حياتك من البداية للنهاية. يا وليدي واش دير بحياة تاع واحد ميت؟ ها؟ واحد ميت الهوا اللي جاي يديه صاري له كهذيك الفلوكه اللي حطمها البحر ورماها على الشط. هذا هو اللي يهمني، ماذا بيا نعرف كيفاش وعلاش الفلوكه هذه تحطمت. اسمع لي يا وليدي، مانيش محتاجه اشهار، يكفيني السعد المسود اللي سود لي حياتي وشبابي وخلاني. تعرف كيفاش خلاني يا وليدي؟ خلاني كالحطبه اليابسة اللي مرمية على شط البحر. راني نشوف بلي القصة تاعك شابه ومؤلمة في نفس الوقت. مؤلمة بالك يا وليدي، شابه ما نظنش، ما نظنش. قولي لي باباك ويماك عايشين؟ كانوا عندي بابا ويمك، كان في عمري 16 سنة. كنت نقرا في الوقت. كنت أنا الوحيدة عندي يما وبابا. حياتي يا وليدي لو كان نحكيها لك. حياتي مرة مرة مرة. زوزو زوزو، واش راكي؟ لاباس؟ لاباس لاباس. على بالك بلي جلست لك للدار وما لقيتكش، وقالت لي يماك بلي راكي هنا في المسيد. اييه يا قلت لك شحال مرة ما تروحي للدار، بابا ما يحبش من نهار اللي يخرجوك من المسيد. ما تخافيش، سليت وحده خرج من الدار طلعت نحوس عليك. غير الخير. مراد راهو مهبلني، راهو ما ياكل ما يشرب، راهو كي المهبول عليك. قولي له ما نقدرش نخرج معاه، لو كان يشوفني بابا يقتلني. زوزو هو تانيك حاب يخطبك، حاب يتعرف عليك مليح مليح، وحاب يطلبك من عند والديك. مال علاش ما يتقدمش؟ الله اعلم. بصح ما تنساش فوق كل هذا عنده خير كبير، عنده هنا وعنده لهيه. هاولك عمره طويلة. تحبي تجي تهضري معاه؟ لا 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 ما نهضرش معاه دوكا، نروح دوك للدار. وشحال مقلقة. اسمعي هذه برية عطاها لك، قال لي اعطيها لها في يديها، وكما يقولوا ما على الرسول الا البلاغ. خلاص نروح انا دوكا. استناي واش نقول له؟ قولي له ما على باليش ومن بعد نشوف غدوه. ايه خلاص ان شاء الله ان شاء الله غير غدوه ولا. هذا انت. واش يحوس عندك وليد خوك؟ دايما كيف كيف يخطب في فاطمة الزهراء. واش قلت له؟ واش نقول؟ طفله مازالها صغيرة، كي تكمل دراستها نشوفو. ياك ما عطيتلوش كلمة؟ واش نعطيلو؟ ما عطيتلو والو. سمعي مليح يا مرا، ما بيدراني على قيد الحياة، بنتي ما نزوجها غير مع الراجل اللي تختارو هي. هاك هنيتني. حقا. نعم. ورا هذاك الملف تاع البارح. راه في البيت اللي من هيه. صح. ما تنساش تجيب الخبزة. يما بابا خرج. معلوم خرج، وباباك يقدر يصبر على صحابو. انا نيحه غير هنا عند خالتك مطلع عليها. غير الخير. قالوا لي عليها هي مريضه. سلمي عليها. يبلغ يا بنتي. ايه حقا باباك هضر مع وليد عمك وقال له انا بنتي ما نمدها لكش، شوف في جهة اخرى. صح صح. طلعي في روحك يا بنتي وطلعي في الدار. تسلكيهاش، انا على بالي انت قافزه. ما نسلكهاش. واش حبيتني نعمل؟ نجيبها تاع الدرع؟ لو كان هضرتي معاها مليح وفهمتيها كانت تجي. اسمع، المهم انا عندي اتعاد معاها غير غدوه باش نشوفها. اسمعي، ديري المجهود تاعك، الرحمة على والديك. خليها عليا. من فضلك زوج قهاوي. هاكي تهلاي تهلاي برك. كن مهلي. حبيبتي العزيزة فاطمة زهرة، يا حبيبتي خليني نشوفك ولو لحظة واحدة ونسمع صوتك مرة واحدة وبعدها نموت. صورتك عندي نتفرج عليها ليل ونهار وحاطها فوق قلبي وما تفارقنيش أبدا. راكي هنا يخوتلك بعديني، سمحي لي بعديني وجه ربي بعديني يا بنتي، سمحي لي بعديني. حطي سنيني لتحت. خلاص انا راح. سمحي لي وصلي. فكرني وين كنت وليدي؟ إيه كنتي تقري في الرسالة من بعد جاو طلبوا عليك. يعطيك الصحة. كي طبطبوا في الباب مشيت نحل الباب. شكون؟ أنا ربيعة. جوزي. اسمعي ما يوليش باباك. ما يوليش دوكا. وش بيكي ما كان حتى واحد؟ ما كاش يماك. ما كاش جوزي. مزية. جوزي أنا ماشي حنطول معاك. وعلاش؟ لو كان يجي باباك يلقاني هنا ما تفراش. على بالك بلي تلاقيت المرة اللي فاتت معاه، نقول لك واش قال لي؟ قال لي ما نزيدش نسحقك دوري مع بنتي. واش درت له؟ يا اختي تعرفي بابا يحبني بزاف ويخاف عليا، حتى صحباتي خيرهم لي وحده وحده، ومن نهار اللي خرجوك من مسيد. من فضلك مانيش محتاجه درس في الاخلاق. واش باباك خليته برا وانتي نلقاك هنا؟ خلاص الفايدة خلينا من هذا الموضوع. تعرفي على مش جد؟ غير الخير. مراد هو كي مهبول عليه. بركي ما تمسخري دوك. والله غير مني صح. وبعثني ليك. واش قال لك؟ حب يلقاك. بصح على بالك ما نقدرش نتلاقى به، تعرفي بابا. نقول لك حاجة، بالخوف ديالك ما كي رايحة توصلي حتى نتيجة. واش خصو مراد؟ شاب وسيم عنده مال، تاجر هنا في اوروبا، فوق هذا يحبك وناويك للخير. صح دبري عليا، واش ندير دوكا؟ دخلنا في المفيد. غدوه عاد تخرجي من المسجد؟ على 2:30. همالا لا شوفي غدوه نتلاقاو على 3 مول البلدية، راكي شافه وين؟ غير واحد ما يعرفك لتماك. لا لا يجي مراد بالسيارة ديالو، نرفدوك ونروحو للبحر. ما تقوليليش باباك. روحي تخبي لي. خفي. ما عليه. هذا انت ورا يمك؟ اي عند خالتي هنا برك. شدي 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 عفوا القلب. ربيعة ربيعة ربيعة، خفي خفي، روحي دوك روحي. غدوة 3 خلاص روحي برك. شوفي يا يما، إذا راكي تعبانة خليك تريحي. يما أول مرة يا وحدة عيط لي يما. سميتك كيما حسيت ولا ما حبيتيش؟ لا لا لا, لا يا وليدي ما تغير حتى شيء، راني كيما يماك. نخليك راكي تعبانة. لا لا مانيش تعبانة، نكملوا. صحتك. سلمى واش الحالة ماشية في الثانوية؟ ما كاش مشكل؟ لا لا بابا كالعادة. اسمحي لي يا بنتي، وقيلا درت غلطه، من حقي ما ندخلش روحي في امورك. واش من غلطه؟ راني لقيت ربيعة حبيبتك وقلت لها فاطمة زهره ماشي من ندك، وماذا بك ما تزيديش تجي ليها. شوفي يا بنتي، ما تندميش خير احباباتك من الثانوية. انا نقول لك هذا الكلام في صلاحك. على بالي يا بابا، حتى انا قلت لها ما تزيدش تجوز لي للدار. صح بنتي. ما تخممش. شكون هذا اللي ما تزيدش تجوز للدار؟ انا وبابا نحكيو على المسيد. صح. هيا فطروا فطروا قبل ما تبرد، فطروا. هيا يلا بسم الله. الله يقنعكم. مع السلامة. هيا كولوا بصحتكم. هاكي طولتي. على بالي سنيت بابا حتى خرج باش جيت. مراد كان يستنى، بصح نقول لك عنده شغل صغير دوك يعاود يولي. نقول لك حاجة، وجد لك واحد الهدية، نقول لك خليها لك مفاجاة. بصح على بالك هاد الحومه ما نعرفهاش، راني خايفة كش واحد من جيراننا يشوفني هنايا. حاولك ها. نعم. فاطمة الزهراء واش كاين؟ والو والو. ولا الصح واش كاين؟ واحد جارنا كان جايز وجاب لي ربي شافني كي ركبت معاكم. جارك ما شاف والو. راني متحقه بلي شافني، لو كان يسمع بابا تقوم القيامة. واش بيك فاطمة الزهراء؟ مادام راكي معايا ما تخافي والو. لو كان يكون شافني. راني نضمن لك حتى واحد ما شافك، وهذا الوقت كل واحد يتلهى بهمه. والله ما ديري والو في بالك. هاك خويا هاك. هاك شيخ. الله يعاونك. قول لي يا وليدي، عندك يماك وباباك؟ عندي يما برك. نعرف علاه يا وليدي قلبي تفتح لك. شوفي يا يما، انا تاني تراني حاسب نفس الشيء. ولفتك يا وليدي، قصتي تحبس هنا تلقى الخير ان شاء الله. هذا ما فيها القصة تاعك. هذا ما فيها، هذه البداية يا وليدي. إذا تحب تسمع الباقي أرجع غدوة إن شاء الله. شوفي واش تقولي لو كان ديك معايا للدار تفرح بك يما، وهكذا تريح معنا ايامات ويتبدل عليك الحال. كتر خيرك يا وليدي، كتر خيرك، تعلم مليحة وراك. يومين برك يومين. لا لا يا وليدي كتر خير، وقلت لك روح يا وليدي روح. غدوة كي ترجع تلقاني لتحت، تلقانيش لهنايا. إن شاء الله. تهلاي في روحك. ما تخافش يا وليدي روح. على خير. سلامة يا وليدي. زهرة واش بيك؟ كاش ما قالك؟ وقيلا جرحك بكلمة. ها؟ واش حكيم؟ واش تخمم؟ تحبي نقول لك والله العظيم غير راني نخمم على هذيك العجوزة. دخلت في قلبي مانيش عارف كيفاش، mais دخلت في قلبي. شفت قلت لك تقرب لهم وتعرفهم تغير رايك. إيه انا ما كنتش حاسبهم انسانيين، غلط. المهم انك استعرفت وما تزيدش تسرع في حكمك. هذه هي الاولى وهذه هي الاخرى، ما نزيدش نعاود. هكا حبيتي. حاولي الهاتف، روحوا كلموا المجلة. الو راديا. حكيم شكون؟ في اختاج. وجه الخير. هاي ما داوها المستشفى. هيا سحر نعاود نعيط لك. هيا سحر بقى على خير. واش مريم كيش راكي تحسي روحك؟ راكي خير من قبيلة ولا كيف؟ شوية الحمد لله. الحمد لله. ربي ما فيه غير الخير الحمد لله. هاي ري ري. واش كاين؟ واش صرا؟ لا غير خير غير خير. حاكم وين كنت؟ جيت نحوس عليك لقيت يماك مسكينه في حاله. يا خي مزيان جا خالك ديناها للسبيطار وهذا ونولينا. انت يا سيدي وين رحت؟ كلمته في المجلة قالوا ما عرفوكش كامل وين مشيت. لا كان عندي تحقيق خارج المجلة، كنت نعاون فيه فوزيه. واش قالها الطبيب؟ الطبيب قال لك ما عندها حتى شي خطير، بصح يلزمها ترتاح وتهلا في عمرها، اما لا يماك هاي هنا قدامك كلمها يرحم الله والديك، كلمها. واش يما كيفاش راكي تحسي في روحك درك؟ شوية يا وليدي الحمد لله. ريحتي؟ الحمد لله. شتي واش قال لك الطبيب؟ يما قولي لي واش تقولي لو كنت تروحي تجوزي يامات مع خالي في حمام مريغه؟ يا وليدي ماذا بيا؟ سقسيه لا خالك وافق. انا نوافق يا خويا، نوافق على الراس والعين. راني نخمم شكون يعشيكم الليلة. خالتي مريم ما تخميش، انا ما خرجتش منها حتى نعشيهم ان شاء الله. يحمر وجهك يا بنتي، يزين سعدك، الله يعطيك ما تتمني. الله يسلمك خالتي مريم. حكيم روح ولي لي الماعن وراهم. راني جاي، اسمح لي خالي. راح تفضل تفضل روح. خويا جعفر واش تقول لك نخطبوا هاد الطفلة الحاكم؟ صونا تموت وعينها في الحوت. سمع حتى قبل يطلق الاخرى اللي مليح. هيا دوكا شوفي التهي بعمرك وريحي، ها والاخرى حاجة اخرى يجيب ربي وقتها. هاي ريحي. يطلقها يطلقها يطلقها. فوزية صباح الخير، واش راكي؟ لاباس؟ لاباس. قولي لي مديرة وهنا؟ وهنا. ماهوش مقلق. علاش ما سحقيتي؟ عندي تحقيق تاعي هذاك حبيت نحبسو، وعندي شوية مشاكل عائلية، زعما يقبل لي؟ يقبل، علاش ما يقبلش؟ دقيقة. شوف قول له سليمان. كاينة فوزية حبت تشوفك. قول لها ادخل. شوف. ادخلي. الصفحة الأولى نحب الصورة نتاعك. أنا عماه. سيدي شتي الدخان كيما قلت لك. والله العظيم لا نسيتك، تنساك الموت ان شاء الله. على كل حال ومن بعد كي نخرج نجيب لك الدخان. نتكل عليك. ان شاء الله. ها. راضية. وزكيك المدير. صح. نعم. ابعتي لي سامية. ما عليه. ادخل. صباح الخير سيد المدير. صباح الخير، تفضلي. سامية، إذا راني شافي مليح كنت حابة تقومي بتحقيق حول البؤساء والمتشردين، مازلتي عند رايك؟ أكيد، لكن بشرط واحد، لازم تكملي التحقيق نتاعك حول المرأة اللي بديتي فيه. موافقة سيد المدير، غدوة إن شاء الله يكون فوق المكتب تاعك. ماذا بيا، وتفضلي هذا شريط تسجيل وفيه بعض المعلومات تاع زميلتك فوزية. طلعي عليهم في قاعة التحرير. شكرا سيد المدير. مع السلامة. تفضل. اي اسمعي، وراكي رايحة؟ انا نهضر معاك. واش حبيتي؟ جيتي نشوف فاطمة زهرة. شكون فاطمة زهرة؟ فاطمة زهرة حبيبة صفية. كيفاش حكيتي عندها؟ أنا صحفية جيت في مضرب فوزية. قولي لي كيش ما جبتي لها؟ واش حبيتني تجيب معايا؟ ما جبت لها والو. قولي لي لا راهي هنا ولا ما كاشها. واش قلت؟ منظر شبابه؟ ما تقوليش كاين خير من هذا. لا لا عندك الحق، منظر شباب، بصح ما تنسايش بلي كاين مناظر اخرى شابه. واش ما طلبناش نقعد ولا راك تسنى في واحدة اخرى؟ خسارة عليك يا فوزيه، على بالك بلي كان عندي موعد معك. تفضلي قعدي. السلام عليكم. السلام عليكم. اتياتي اتياتي. ما فيش مشكل. لا ايه ادخل. ايه نتلاقاو العشية مالا، العشية كيما العادة. ايه العشية ان شاء الله مالا، مع السلامة. صح. سامية جبيك؟ والو والو. راحي تشوفي يدك كيفاش والو؟ هذه ضربه كيما هذه تقولي لي والو؟ واش تلاكمتي مع محمد علي؟ راك عارف التحقيق اللي راني قايمة به ماشي ساهل. واحد المتشرد البارح ضربني وطيحني في الارض، وما سلكتني غير واحد المراة متشرده كيفو. علمتك سامية وقلت لك هذا الشيء ماشي ساهل، ولا جاك التحقيق صعيب نكلف واحد اخر وخلاص مبالا. لا لا لا، الموضوع هذا انا اللي اخترته وماذا بيا نكمل نتحمل مسؤوليتي. واذا سمحتي المدير نطلب منك حاجة واحدة برك، اذا كان ممكن طفلي واحد يوقف معايا. اذا ممكن، اذا ممكن. وانت راكي شايفه كاش واحد يعاونك ولا؟ على خاطر الزملاء تاعك كاملهم خدامين. نقول حكيم. حكيم كلميه، اذا قبل ما كاش مشكل. صباح الخير عليكم. صباح الخير. فريدة شكون راه مع المدير؟ سامية برك. رشيد الاغنية تاع صاحبك جبتها؟ نسيتك، غدوه ان شاء الله نجيبها لك. اتهلا. اهلا سي حكيم. السلام عليكم. وعليكم السلام، راك جيت في الوقت المناسب. غير الخير. لا لا غير الخير، لا راك فارغ شغل، وجد خدك يزرقوه لك كيما زرقوا لها خدها. واش بيك سامية؟ غير الخير. ضربوك؟ والو، ما خاطر العمل، واحد المتشدد. ضربوك وحبيتي تزيدي تديني معاك باش يضربوني؟ مانيش طالبه منك باش انا ماشي تاع الضرب. معايا برك، هذا ما كان. حكيم سامية كملوا الحديث تاعكم برا. هيا نروحوا. قول لي حكيم، غدوه ان شاء الله تكون كملت الحقيقة تاعك. ايه ممكن. حب يقول اليوم ما تقدرش تكون معايا. والله ما نقدر، عندي موعد مع واحد السيد راه يستنى فيا ودوك نروح نكلمو في الهاتف. ايه واش عليه، انا درك عندي موعد مع واحد المتشرده، ممكن تحكي لي حياتها في السجن. ردي بالك منهم، حتى النساء راهم واعرين. لا لا على بالي، كنت تعرف هاد المراة تغير رايك عليها ضربه واحدة. على كل حال انا وصيتك. غدوه ان شاء الله حكيم. ان شاء الله. قولي لي سامية. نعم. ما عندك ما ديري من بعد، نتلاقاو ونشربوا قهوة العشية ان شاء الله. ان شاء الله. ها هيا بقي على خير. سلامه. حكيم صباح الخير سمير. صباح الخير. عندك بزاف ملي جيتي؟ واحد 20 دقيقة هكذاك. وفاطمة الزهراء هنا؟ ما كانش، مازال ما شفتهاش من الصباح. استنيني نطلع نشوف ولا راه في البراكه تاعها ونولي. خالتي فاطمة، خالتي فاطمة. شكون اللي رايح يحوس عليها؟ انا قولي لها الصحفي عندي موعد معاها. ايه عندها 4 ايام وهي تسنى فيك. خلاص درك. خلاص صفيه، خلاص راني جاية وليدي. يا واش راك دير تما نتايا؟ يا اخي قلت لك روح تشري، يلا. رجعتي رحت لها الرهابه ملي رحت ما بنتش يا وليدي. صباح الخير خالتي فاطمة. صباح الخير يا وليدي. هاي اقعد يا وليدي. سمحي لي ما جيتكش ذاك النهار. سمح يا وليدي سمح. الحكاية طويلة. حكاية، انا نحب الحكاية تحكيها لي. واش هاد الحكاية هذه؟ راكي شافيه على الصحفية اللي كانت تجي معايا؟ السفاجه هذيك. وانت حوستيها. رحت شفت المدير وقالت له بلي عندي مشاكل عائلية. سرحها وطى الملف لوحده صديقتي. وهذه صديقتك وين راهي؟ راهي هنا، دوك نجيبها لك تشوفيها ان شاء الله تعجبك. عيط لها. سامية سامية. صباح الخير خالتي فاطمة الزهراء. صباح الخير يا بنيتي. شراكي؟ خير يا عايشة. الحمد لله. تعرف تخير ها؟ واسمك يا بنيتي وشحال في عمرك؟ اسمي سامية وفي عمري 21 سنة. 21 سنة. ايه أنا حياتي حبست في 17 سنة. ايه 17 سنة. قول لي انت ربي مازال ما مهتم بالحكاية نتاعي؟ مهتم بها بكل اهتمام. لما لا فكرني وين حبسنا المرة الاخرى؟ كي مشيتي في السيارة مع مراد وربيعة. يدي حافظه الحكاية مرة. ها؟ درست الملف كله. سامية من زمان مطلعه على الملف وعلى بالها بالحكاية مليح مليح. ما عجبتك القصة؟ عجبتني بزاف. إما لا نكملها لكم. عرضوني كي رحت معاهم ركبنا في السيارة ورحنا نحوسوا، حبسنا على شط البحر. خصهم دراهمك خويا مراد. شحال كاين هنايا؟ 22. حكيم شبيه شوف كيش ما دير لها. عاونيني عاونيني نتكيوها. خالتي فاطمة ندوك معنا للدار. ما عندكم اللي تديوها. واش درتوا لها؟ ما درنا له. خالتي فاطمة نديك للطبيب. نوضوا نوضوا روحوا خليوها في حالها. كثر خيرك يا وليدي. الا بغيتوا تولوا غدوه ولوا. بعد مع صفيه. يا حكيم اقعد اقعد. ريح ريح نقصر شوية ريح. نعطيك واحد خالي. وانا خلاص الحمد لله عفا يا ربي. قل لي حكيم، واش درت في قضيتك انت وزوجتك؟ على بالي اسمح لي ما حقيش ندخل روحي كامل. لا لا يا خالي من حقك تتدخل. واش حبيت نقول لك؟ القضية هي هي، انا نستنى فيها تولي للجزائر وهي قالت لي لاوروبا. وهذا على كل حال ماهوش حل، لازمكم تتفاهموا يا خويا. حط لكم في غرفة الماكلة ولا في الخيامة؟ لا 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 تعشوا غير تماك في الخيامة. ايه صح. قولي خالي يرحم والديك، واش حبيتني ندير؟ على بالي انت ما تنجمش تروح وتخلي يماك وهي لازمها تنعل الشيطان وتولي دارها. واش راهي تستنى هذه؟ واش راهي تستنى؟ شوف قول لي، وري لي حاجة واحدة اللي شابه وتخليها ترجع للبلاد. واش تقصد كلامك؟ ثقافة ولا؟ ماشي غير الثقافة يا خالي، كاين 100 حاجة وحاجه. على كل حال لازمكم تصيبوا الحل، يا تتفاهموا يا تفارقوا، خاطرش باش ما يصرالكمش كيما صرا لي انا مع خالتك، رانا في الله كبرنا رانا في الطلاق. بصح انت تانيت يا خالي شوية، روح ليها تكلم معاها بالك يهديها ربي وتولي. يا في الحقيقة والله غير هذاك واش جا في بالي، راني نقول غدوه ان شاء الله نروح نشوفها في دار مواليها. ان شاء الله خالي، ربي ما فيه غير الخير. ان شاء الله ان شاء الله. نوضوا تتعشاو العشاء راهو برد. بسم الله. وانت ما تتعشاش معنا؟ لا لا نصلي المغرب ونجي. اي الله يحفظك. وعلاش جيتي وحدك؟ علاش ما جاش معاك؟ ها؟ شتي ارجع ارجع حكيم. صباح الخير عليكم. صباح الخير. ليه خليتها جات وحدها هكذا؟ ليه ما جبتهاش معاك؟ خلاص ما تزيدش نعاود. ها؟ ما تزيدش تخليها تجي وحدها. ريحتي من البارح؟ شوية. الحمد لله. شوية. باش نكمل لكم وين حبست البارح، انت اللي عندك ذاكره مليحة، فكريني. كي دختي في المرقص خالتي فاطمة؟ كي دخت في المرقص. فطنت الصباح. فطنت الصباح لقيت روحي وحدي في البيت. الباب كانوا غالقين بالمفتاح. مراد! مراد ما طلعش! مراد! شنو العياط هذا؟ شبيك تعيطي هكذا؟ ما كاش مراد. فهمتي؟ نزيد نسمعك تعيطي تسقى منك غالية. خطيني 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 امشي خطي شفتي. أمشي واحد جوج. اسمعي مخلوقة، أرواحي أرواحي ما تخافيش. وش الحمى وش الوشي. يا أخي يا أخي. حكيم. زاد عليها الحال واقيلا. شوفي انت ديها لداركم يا انا نديها لداركم. خليني نديها انا للدار، هيا نوض. عاونيني غير بالعقل. هيا غير بالعقل برك، غير بالعقل. راديا حكيم قولي لك شو واحد حوس عليا؟ ايه شكون راهم كامل تما؟ لا لا ما نجمش نجي، لا لا عندي الناس، خلي غدوه ان شاء الله ونجيكم. ايه ان شاء الله. هيا بقاي على خير. اوه هكذا راكي شابه، ها ماشي خير؟ ها جوزي جوزي تفضل. درك راني نشبه العباد. يا خالتي فاطمة. هيا قولي لي واش رايك في هذه الحطه؟ واش رايك في هذه الحطه؟ الحطه ما شفتهاش ملي كان في عمري 17 سنة، ما شفتش دار. ان شاء الله المعيشة اللي كنتي عايشتها ما تزيديش تعيشيها خلاص. ان شاء الله يا وليدي، ان شاء الله. باش نطلب منكم السماحة وليداتي، تعبتكم معايا بزاف، والله غير تعبتكم. لا لا انت اللي تسمحينا، خاطرش كان من حقنا هذا شحال ملي جينا وخرجناك من البؤس اللي كنتي عايشه فيه. قولي لي واش حبيت تشربي؟ نجيب لك اتاي ولا قهوة ولا عصير؟ واش تشربي خالتي فاطمة؟ يا وليدي جيب اللي تحب، اللي تحب وليدي. راكي مليحة شوية. انت كيفاش راح تهربي عليا؟ جبتيني حتى هنا وتروحي. اقعدي تباتي معايا، نعود نحتاجك بنيتي. ان شاء الله خالتي فاطمة، ما نخليكش اليوم بات معاك. اقعدي معايا صحيتي بنيتي. صدري. هيا تفضل. صح حكيم. يسلمك. خيرك ما ننساش والله ما ننساش. الله يسلمك بلا مزية. إذا ما راكيش تعبانة نجمو نكملو؟ لا مش تعبانة وليدي، مش تعبانة. إذا راكي تعبانة ما كملش. مش تعبانة نكملو. نكملو نحكي لوليدي. طلعت هبطت. طلعت هبطت ما لقيتش وين نروح. نروح لدارنا. نروح لدارنا مش راح نقول لوالدي. جاتني حاجة واحدة برك في بالي. قلت نروح ونتهنى. يا اخي مصيبة، يا بسم الله الرحمن، يا اخي مصيبة. نحيدك، وعلاش ما قتلتنيش؟ علاش قتلك يا بنتي؟ علاش قتلك؟ علاش؟ راكي صغيرة وراكي شابه. نوضي يا بنتي، نوضي نديك للسبيطار، نوضي نوضي غير بالعقل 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 بالعقل. ركبنا في الطوموبيل رحت معاه، داني عند مرته وولاده، قعدت عندهم 3 أشهر. 3 أشهر وانا قاعدة عندهم. بعد ما كبرت كرشي بدا همي يكبر، باش ما نزيد لهمش هم على هم. واحد الليلة هزيت حوايجي، فتحت الباب، خرجت وهملت. خالتي فاطمة يظهر اللي تقلقتي، نحبسو ضرب. يا وليدي ما يقلقنيش، خليني نخرج ونرتاح. هاكي خالتي فاطمة نشربي شوية. وعلاش القصر هذه؟ وعلاش؟ نعيدك، هيا اضربي ما تعاوديش تولي عليا واحد النكاره. هيا اضرب. بسم الله الرحمن الرحيم. خالتي فاطمة يظهر لي تقلقتي، نحبسو خير. ما تقلقتش يا وليدي، خليني نهضر نستراح. هاكي خالتي فاطمة نستراح. اشربي واحكي غير بغردك. وكي لحقت 9 شهور قربت نولد، خرجت نحوس على مكان نولد فيه. ما حندير لك والو. واش تحبي؟ باين عليك انت غريبة ما كيش منا. ايه ما رانيش منا، وانت واش دخلك؟ غتني الحالة اللي كي فيها، والولد هذا ما عندوش باباه. ما عندوش باباه، انا باباه انا يماه. ما عندك حتى واحد، باش راكي عايشه؟ كما عايشين الناس كامل. حسب لك غير انا عايشه هكذا، الدنيا راهي معمره كي ناس بحالي. واش راكي ناوية ديري؟ روح سبيطار. ما ندورش في المستشفى يتقبلوك بلا كواغط. علاش ما يقبلونيش؟ مانيش بنادم. حاشا ولله، انا حبيت نديك لداري حتى يزيد المزيود هذا. وانت علاش عليك هادشي كامل؟ وعلاش خلاص الرحمة من قلوب الناس. بصح انا ما عنديش دراهم نرجعهم لك. صرا عليك، انا ما طلبت منك والو. نوضي نوضي. دركي راك هنا يلزمني نسميك، بصح واش راح نسميك؟ راك تشوف معايا؟ راك تسمع؟ راك تشوف مع ماما؟ واش راك تشوف؟ هذه هي راح تعيش معايا طول حياتك، انا يماك انا باباك. ولا نقول لك باش ما تعيش حياتك كما عشتها يماك، نسميك سعيد على اسم بابا. عجبك سعيد؟ يا درا وين راك يا بابا؟ العز تاعنا يضحك. ماما بخير. شباب وليدي؟ شباب. شوفي انت. مساء الخير. مساء الخير. هذه هي دار ست مريم. نعم هنا دار ست مريم. هنا اللي زاد عندكم صافي. علاش؟ كيفاش هذا وعلاش؟ لازم عليكم تخبروا المستشفى البلدية. انا ما على باليش. كيفاش هذا ما على بالكش؟ شوفي انا راني مبعوثه من الوزارة ولازم عليا الدوق ندي هذا الطفل باش نديروا له الوقاية الكاملة، خير ملي نعودوا في دار الشرع. انا ما على باليش. نجوز نديها. جوز. مساء الخير. جيبيه ما تخافيش. عطية لها عطية، ما تخافيش انا معاها انا. هاي جيبي مديهولي. يما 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 بسم الله بسم الله بسم الله. العشية نرجعهولك. بسم الله على وليدي. يا يما صح يا ميمه يا ميمه تاعي يا ميمه. الوقت تاعكم كان صعيب بزاف. كان صعيب بزاف يا بنتي. نتوما راكم عايشين في جنة فوق ارض، جنة فوق ارض. المراة تخدم مع الراجل، حرية تامة، الحمد ربي. بصح الجيل تاعنا مازال يعاني من هذه المغامرات، والمراة عمرها ما كانت مهنية. المراة ما تكونش مهنية مع واحد كيما حكيم، ولد مربي، ولد فاميليا، وعاقل ومحترم. ايه محترم، محترم فوق اللازم خالتي فاطمة. قولي لي سامية، انا لاحظته مهتم بيك بزاف، صح ولا ماشي صح؟ ها؟ وهذا الشيء ظهر لهاد الحد. هذا الشيء شفتو في عيني وشفتو في عينيك انت يا ثاني. بصح هو مازال ما شاف والو. ما شاف والو. انا قلت لك، قلت لك ولد مربي ومحترم ولاود عنده مشاكل. شكون هذا اللي عنده المشاكل؟ كنت نحكي لها على وليدي. هذا راه حي ولا ميت ولا؟ قولي لي ما تخافي. صحتك خالتي فاطمة. راكي خير من اللي كنتي ريحت. لا لا ريحت، ما ريحت. لا الحمد لله. نجمو نواصلوا. نواصلوا. فكروني وين حبسنا المرة الاخرى. حبستي كي الممرضة دات الطفل وراحت. كي الممرضة دات الطفل وراحت. وين راح؟ اقعدي اقعدي ما تخافيش. والله غير عييت. لقيتيها؟ رحت حتى المستشفى اللي رحت معاها ليه، وحوس كامل على الممرضة العايبه، ما قالوا لي ما عندنا حتى ممرضة عايبه. كيفاش ما عندهمش هذا؟ رحتي نشوفوا واحد. يا يما يا يما لا وليد، وراهم حوايجي. في بيت صابون. قول لي ما تخدمش معك وحده لداخل ممرضة رقيقه وعيبه. حبيتي تقولي كعوانه؟ ايه. ما عندناش هنا في ال service كاع. يا خويا الله يسجيك، شوف لي داخل. يعني نقول لك ما كاش. بالك ما رديتش بالك ولا في خاطري الله يسجيك. خليني انا رايح انا. على كل حال ما بقى لا ما تحكي، الباقية رانا نعرفوها. السجن، التشرد. قولي لي يما، العنوان تاع داركم مازال كشفي عليه؟ كنا نسكنوا في 25 شارع الحرية. سامية، أنا سمحوا لي نروح نقضي صالحة ونرجع. ما تطولش حكيمة. خالتي فاطمة، واش تقولي كنا نروح نشربوا قهوة؟ يا بنتي هيا. هاكي شربي بصحتك خالتي فاطمة. من الفوق إن شاء الله نوكلك ونشربك غير الحاجة اللي حاب باش ترفدي صحتك. كثر خيرك يا بنيتي. الله يعطيك ما تتمني، الله يزين سعدك. عندي ما عطيت خالتي فاطمة وعلاه. 3 أيام هذو اللي فوتهم معاكم يا بنتي غير الدنيا وما فيها. شوفي خالتي فاطمة، المعيشة اللي عشتيها خلاص ديري خط عليها ونسايها. إن شاء الله يا بنتي. سمحي لي. مساء الخير. اي هنا 6 ايام. لا لا ما كاش. وفي وقت تجي؟ تجي غدوه ان شاء الله. مال انا مانيش متحركة من هنا حتى نشوفها. قلت لك انا ما نتحركش من هنا حتى نشوف ست مريم، كي تسمعي؟ يا وقت المريضة وين كي داخله يا ما شبيك؟ انا اللي قاعدة هنا حتى اللي تجي. هذه شكون؟ سامية بنيتي. شوفي ما تخرجيش نعيط للشرطة يدو. يا سامية. مريم هي اللي تخاف الشرطة. لا لا دوك نروح نجيبهم لك وتفاهمي معاهم. خالتي فاطمة اقعدي دوك نجي. وش فيك يما؟ يا سامية بنيتي هذيك اللي سرقت لي ولادي. وش فيك يما؟ اللي سرقت لي ابني في السبيطار. انا ما نعرفكش يما. والله العظيم غير انتي. ما نعرفك. وين درتي لي وليدي تجيبيه من الارض ولا من السماء؟ يما وش بيك؟ انا ما نعرفكش. انت اللي ديتيه. انت اللي سرقتي لي ابني في السبيطار نشفع عليك خلاص. يما كي غلطانة فيا وش بيك؟ وين درتي لي وليدي تجيبيه من الارض ولا من السماء؟ مانيش انا ما نعرفك لا انت لا وليدك. مانيش غلطانة قلت لك وليدي وين راه؟ انا ما نعرفكش يما. والله العظيم غير انت. ما انت هي اللي سرقتيه. انت. خالتي فاطمة واش كاين؟ هذه هي الفرميه اللي اختك سرقتي ابني في السبيطار. هذه هي كي غلطانة فيا. والله العظيم غير هي اللي دات ابني من السبيطار. ما نعرفك يا وليدك. واش راكي ديري هناك؟ انا اللي نسلك في الست مريم. حبسي خالتي فاطمة بلا عقل برك. خالتي فاطمة بلا عقل. واش بيا وراه وليدي تجيبيه من الارض ولا من السماء؟ حبسي خالتي فاطمة بلا عقل برك. خالتي فاطمة بلا عقل. واش بيا وراه وليدي تجيبيه من الارض ولا من السماء؟ مانيش انا اللي مخلوقه. وراه وليدي. يما كي غلطانة فيا وش بيك؟ طلقني عليها. اخرجي اخرجي. طلقني. يا ما راكي غلطانة فيا، واش بيك؟ راه وليدي تجيبيه من الارض ولا من السماء؟ مالا شوفي، هاي اللي دارتك وليدك وهاو الولد. نعرف علاه يا وليدي قلبي تفتح لك. شوفي يا يما، انا تاني تراني حاسب نفس الشيء. ولفتك يا وليدي.